السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، حبيباتي مشاركاتي، ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير. جبت لكم اليوم هذا الروتين الرائع. كامل تعرفوا بلي نعانيو بلي من الانفلونزا، الزكام، العاطس، سيلان الانف، السعال واللي هي الكحة. كامل نفوتوا خاصة في فصل الخريف، بين اللي يكون الجو ساخن ومن بعد تكون برودة، يعني يكون جو ماشي معتدل. جبت لكم اليوم هذا الروتين الرائع، فيه مشروب جد رائع يقوي المناعة وكذلك يحارب كل أنواع الإنفلونزا وممتاز جدا للزكام. جبت لكم كذلك هذا الحساء الرائع اللي حساء الدجاج اللي كذلك ممتاز في الزكام. إذا كان عندكم أطفال تاعكم ولا نتوما ولا خاصة في هذا الموسم، حاولوا تكثروا من هذا الحساء. وراني قدمته مع هنايا فطائر ولا كل واحد يعني هنا كيفاش يقولهم. المهم انا هادو ما درت لهمش الوصفه، ركزت لكم فقط على الزكام. وكذلك راح نروحوا الان للوصفه نتاعنا نتاع هذا الحساء، ومن بعد راح نكملوا باقي النصائح وباقي الوصفات. بالنسبه هنا للوصفه تاعنا، فانا كنت اختاريت هنا 2 حبات كبار تاع البصل، وحبه تاع الطماطم، ووحده نتاع الكوسه واللي هي الكابويه، 2 حبات جزر، والبطاطا، وما نساوش الكابويه الحمراء واللي هي اليقطين الاحمر. كنت كامل قطعتهم قطع صغيره، وجبت هنا قطعه تاع دجاج يكون فيها العظم هكا باش يعطينا ماده كميه كبيره تاع البروتين. وهنا بالنسبه للبهارات استعملت الملح، الكمون، وكميه كبيره تاع الزنجبيل، ملعقه حوالي كبيره تاع الزنجبيل. ركزت على المكونات اللي يرفعوا المناعه عندنا في الجسم تاعنا ولا حتى في جسم الاطفال تاعنا، لانه حتى واذا تناولنا بعض المشروبات لكن لازم لنا هذا النوع من الحساء. استعملت 3 فصوص كبار نتاع ثوم، واستعملت عود نتاع القرفه، واستعملت اوراق سيدنا موسى واللي هما الرند. فكان من الضروري هذه. ونسيت نقول لكم اني استعملت ملعقه نتاع الزعتر في هذا الحساء نتاعنا. انا قليته مليح ومن بعد ضفت له الماء، وبعد ما طاب رحت هرسته. يعني عادي، هاد الخطوات راكم متعودين عليهم البنات، ومن بعد تقدموه بالصحه والراحه عليكم. انا كنت قدمته، القوام تاعه جا ما خفيف ما ثقيل، يعني بعد ما طحنته كامل من بعد زدت له كميه قليله تاع الماء حوالي كاس، ورديته غليه واحده وقدمته. يعني جا بنين. قدمته مع هادوك اللي قلت لكم عليهم فطائر، يعني ما عملتهمش في الفرن، درتهم في الطاجين ولكن في الكوتونيير. الان راح نروحوا للمشروب الثاني اللي يعني نعتبره مشروب سحري في الزكام والانفلونزا، سواء عند الصغار ولا عند الكبار. نقدموه للصغار كما نقدروا يقدموه للكبار. فبالنسبه للصغار نقدموه من عمر السنه، وحتى اذا كنتي حامل ولا مرضعه تقدري تاخذيه يعني ولكن راح نعطيك بعض النصائح. راح نفوتوا الان انه هذا المشروب نتاعنا لازم يتقدم مع العسل. اذا ما كانش عندك عسل فاستبدليه بسكر نبات ولا سكر قندلي، راه يتباع عند العشاب. وحتى المكونات نتاع هذا المشروب راهم كامل يتباعوا عند العشابين، ولكن حاولوا تاخذوهم طازجين، يعني ماشي طازجين يعني يقولوا جداد. فلما يكون الموسم تاعهم اشروهم. كما انا كنت شريت معكم نخا، شريت تاع زعتر، شريت كامل الاعشاب ونظفتهم، يبستهم في الدار ونوضعهم في علبه من البلاستيك كما كتشوفوا. هذه علبه تاع اومو، بعد ما يعني ما نحتاجهاش ف وضعتها فيها. والان راح نستخدم هنا نحتاجو نصف ليمونه، هنا كنت بشرتها في الكيك. نحتاجو هنا تيزانه، لا تيزان هي هذه الاوراق تاعها اللي يجي خضر. عندنا هنا الزعتر. بالنسبه للزعتر اذا كان عندكم اطفال فوق السنه عندهم زكام ولا كنتي حامل ولا مرضعه فاستعملي كميه قليله. انا استعملت فقط رشه نتاع الزعتر. اذا ما كانش عندك يعني الاطفال تاعك بعد ال3 سنوات فتقدري تستعملي من ملعقه فما فوق، حتى الملعقه كبيره يعني هنا ما يهمش. هنا لازم عليك نغليو الماء، ومن بعد وضعت فيه كامل هذوك الاعشاب، ووضعت فيه
نصف ليمون. الليمون راه ضروري في هذه الوصفه، وتغطيو عليها ومن بعد تقدموها بالعسل. اذا ما كانش عندكم العسل وهي ساخنه نوضعوا فيها مربعات نتاع سكر نبات ولا سكر قنلي اللي راه ممتاز للبنات، يرفع المناعه في جسم الاطفال تاعنا ولا حتى لينا حنا الكبار، لانه محتاجين مناعه قويه باش نحاربوا بها كامل الفيروسات والبكتيريا، وخاصه الفيروسات الموسميه كيما نتاع الزكام. راح ننتقلوا الان للوصفه الثالثه نتاعنا، واللي هي هذه الخلطة الرائعة اللي ممتازة للمناعة وكذلك للسعال. فإذا كنتوا تعانيوا من السعال سواء الجاف ولا كان عندكم ألم كذلك في الصدر، فهذه الوصفة راها ممتازة على حساب، يعني انا نضمنها لكم لاني انا معتمدتها. كيما يجي فصل الشتاء فلازم يكون عندي كامل هاد المكونات، وهكا احسن يعني من الدواء نتاع الطبيب. هنا نحتاجو ملعقه صغيره مملوءه نتاع العسل مع ملعقه كبيره نتاع زيت زيتون. انا راح ندير زيت زيتون يعني لاني متعوده نضيف كيما يقولوا عيني ميزاني. المهم عندكم نتوما حوالي ملعقه كبيره تاع زيت زيتون مع ملعقه مملوءه صغيره نتاع الكمون. فهادو كامل راح نخلطوهم مع بعض، وراح نجيبوا واحد الماء اللي يكون ساخن، وتحبوا تسخنوهم ولكن انا ننصحكم تسخنوهم في البا مارين في حمام مائي باش هكذا ما يفقدوش القيمه الغذائيه نتاعهم. وبعد ما يسخنوا تشربوهم دافين خاصه عند النوم. اما في النهار تقدروا تاخذوها حتى 3 مرات في اليوم، ونقدموها للاطفال. هذه الوصفه ابتداء حتى من 6 شهور قد ياخذها الطفل، مع انه العسل يقول لك يعني هو مضر للاطفال قبل السنه، ولكن في الحالات الخاصه لما يكون كاين مرض او سعال فهذه الوصفه راح تنفعكم وهي ممتازه. بالنسبه للكمون فهو صحي على الاطفال حتى الرضع، وكذلك زيت الزيتون هو ممتاز. فراح نخلطهم، راح نجيب علبه زجاجيه وراح نوضعهم فيها، تحتفظوا فيه في الثلاجه حتى لمده اسبوع او اكثر حتى ل 15 يوم. وعند الاستعمال تجيبوا هذيك العلبه تاع الزجاج توضعوها في حمام مائي يكون سخون وتقدموها دافيه. كما قلت لكم في النهار قد تقدم بارده يعني عادي، ولكن عند النوم ضروري تكون ملعقه مملوءه خاصه للكبار تكون دافيه. بالنسبه للاطفال الصغار تاع 8 شهور ولا 6 شهور ولا بعد السنه فنقدموا لهم ملعقه صغيره عند النوم. وحتى في الليل عند الحاجه اذا ناضوا كان فيه سعال شديد فتنوضوا في الليل تعطوا له هذيك المعلقه، وربي يشافي كامل الاطفال نتاعنا ويعافيهم ان شاء الله. خاصه راكم تعرفوا بلي هذا الموسم تاع الزكام فلازم وضروري يكون عندنا الاحتياطات اللازمه لينا والاطفال تاعنا باش هكذا نتفاداو يعني الاضرار الكبيره، لانه الزكام راح يجي صعيب وراه يبقى في الطفل يعني اكثر من الاسبوع، وخاصه الاطفال تاع المدرسه ما لازمش يتغيبوا على المدرسه. وعلى هذيك هادو هما النصائح نتاعي نتاعنا اليوم. ان شاء الله الفيديو القادم راح يكون على واحد العشبه ممتازه تحمي بها الاطفال ولا تحمي بها كامل العائله من الزكام. يعني هذيك العشبه اذا كانت عندك في الدار فما راحش يدق الزكام باب دارك ان شاء الله، وراح يبقى بعيد عليك وبعيد على اطفالك، وهنا ما راحش تتنقل لهم العدوى حتى واذا كان بعض الاقارب ولا في المدرسه عندهم هذا المرض. ف راح الان راح نروحوا لهذيك واحد العشبه واحده اخرى اللي ضروري تكون عندكم في البيت خاصه للسعال، وهي ممتازه للبكتيريا للالتهابات اللي هي العرعار. فانا كنت سبق ونزلت لكم هذا العرعار درته بسكر نبات وتخدميه على شكل سيرو نتاع الكحه، فكان ممتاز وعطى نتيجه رائعه سواء عند الرضع بعد السنه ولا حتى عند الكبار. فننصحكم به. فراه متواجد تسيبوه عند العشابين كما تقدروا تسيبوا شجرات نتاع العرعار متواجدين في كل بلاصه تنحيو منهم، وخاصه العرعار تاع الجبل الاصلي. اذا كنتوا في رحله في الجبل وصبتوا شجره العرعار فما عليكم غير تقطفوا وتجيبوه للدار وهكذا تخبيوه يكون نقي ومليح، ومن بعد تستعملوه كما قلت لكم انا نستعمله في كاسيرو خاصه لما يكون كاين برد شديد، فنقدمه للاطفال تاعي في الصباح هكذا باش نحميهم من السعال. وكما قلت لكم هو انتيبيوتيك طبيعي
احسن يعني من لي زونتيبيوتيك الاخرين. بالنسبه لسكر نبات البنات انا ننصحكم به حتى اللي عندهم الاطفال رضع. من اليوم الاول تقدروا تجيبوا خاصه في هذوك لي تيزان اللي نقدموهم للاطفال تاعنا، فنوضعوا لهم وهذيك تيزانه سخونه توضعي قطعه تاع سكر نبات الاطفال حتى في عمر الشهر ولا يعني حديثي الولادة، وحتى لما يكبروا فهو ممتاز حتى انه يزيد في الوزن ولا يحافظ على الوزن تاع الطفل، كما انه يعطي واحد الحلاوة يعني ماشي مبالغة فيها للرضع، ويعطيهم واحد الذوق بنين في ليتيزان هكا راح يخلي يحبب لهم هذوك ليتيزان. ونقدروا نستخدموه في عدة وصفات علاجية، فلازم يكون عندكم في البيت. هنا معليا غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وانتظروا الفيديو الجاي اللي راح يكون على هذيك العشبة الرائعة اللي ضروري تكون عندكم في البيت، فهذا موسم الشتاء والخريف باش تحمي أطفالكم.